بكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جبت لكم مقشر للشفايف. راكم شفتوا في l'hiver، هكا مع البرد هذا كاع يتيك فمنا toujours مقشر، عندنا هذيك الجلدة الميتة هذيك لازم نقشروها. واش نديرو؟ ما عندناش يعني حاجة كبيرة ولا واش عندنا؟ عندنا مغرفه كبيرة تاع السكر، هاي ليك مغرفه كبيرة تاع السكر. عندنا مغرفه صغيرة تاع العسل، هاي ليك ماشي مغرفه يعني النص، غير هذاك le bout تاع المغرفه، ها هي ها ماشي نص مغرفه، نص مغرفه. نحيو هذاك العسل، هاوليك غير شوية برك هكذا. وعندنا تانيت القارص نسحقو تانيت مغرفه صغيرة، ها هي نسحقو مغرفه تاع القارص. والبنات هاليك تخلطوها مليح حتى يذوب هذاك السكر هذاك، ها هو هاليك تخلطوها مليح. هذا راهو مقشر يعني الشفايف. واش عندنا تاني؟ حبيتي غير تخليه غير هكذا كيما راهو، حبيتي تخليه غير هكا وديريه في يعني في ديريه كاع هكذا وديريه comme un gommage هكذا كاع تحكي هكذا، تحكي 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 باش تنحي داك الجلدة الميتة كاع، داك القشور هذا كاع، تبداي تحكي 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 حتى تنحي هذاك. ولا انا عندي ملون غذائي، انا نحب نزيد له ملون غذائي. وعلاه؟ باش تمدلو شغل la couleur شابه يعني للشفايف تاوعنا. هاوليك البنات شوية برك، هاوليك البنات ها باش تبكي يعني تمد la couleur للشفايف تاوعنا. ها هي mais نتيا le choix تاعك، حبيتي ديري، حبيتي تخليه غير هكذاك القارص والعسل والسكر، هاوليك حبيتي تخليه هكذاك، حبيتي ديري له هاد الملون غذائي باش يعطي واحد la couleur شابه هكاك rose هكذا كيمدها للفم تبان هكذاك شابه. ولا ما حبيتيش ديريه سيداتي ما ديريش هاليك. يعني نقول سيداتي parce que عندي صحاباتي بزاف كي نقول لهم سيداتي يضحكوا عليا، اللي جاي يزكيو لي سيداتي. هاوليك هاوليك البنات، هاوليك ماشي حاجة واعرة ولا، هاهي هاوليك هذا راهو مقشر الشفايف. قلت لك حبيتي ديريه هذاك حبيتي ديريه باش ترجعيه rose ديريه، sinon هكذاك برك هكذاك خليه هكذاك. هذا هو كيما يقولوا، هذا هو الفيديو تاع اليوم، ما راحش نطول عليكم. نخليكم مع فيديو واحد اخرين. ما تنساونيش البنات ال like، ما تنساونيش البنات ياك ال like، ما تنساونيش ودعموني. صحاب الجزائر هيا كيما يقولوا، هيا بنات بلادي هيا دعمونا، هيا شوية، هيا ديروا شوية النشاط، ديروا لنا شوية الحركة كما يقولوا خوتنا المغاربة، ديروا لنا شوية الحركة. المهم البنات نخليكم مع فيديوهات واحد اخرين. سلام حبيباتي.